السلام عليكم خوتي خواتاتي. بغيت نشرح لكم واحد الحاجة. كما كتلاحظوا les youtubeurs في المغاربة كثروا وكيديروا الاشهار لواحد certaines applications، منهم 1xBet، منهم بزاف les applications اللي دابا نسيت على سمياتهم. دابا غنركز لكم على 1xBet. كما كتلاحظوا في الايفون ديالي اللي هو système iOS، اللي هما كيستثمروا على ال sécurité، لقاو بالله خمسة les trackers كانوا كيحاولوا يخترقوا التليفون ديالي ويعرفوا شنو كنقلب، شنو كندير. يعني هو نوع من les applications ديال التجسس، وهاد الشيء ديال ال sécurité، الخصوصيه، ال privacy ديال الانسان. كاع les applications تقريبا اللي كتدخلهم للتليفون ديالك كيتجسسوا عليك. وبحكم ان 1xBet ماشي شي application اللي عندها يعني واحد le service كتقدمو، هي كتحاول تخلق لكم des services وهميين، منهم مثلا راه تقدر تقمر على الفرقة اللي غتربح وديك الهضرة خاوية، داكشي كامل هضره خاويه. انا نشرح لكم علاش هضره خاوية. غندخلوا لواحد ال site اباحي في هذه اللحظة هذه. حنا دخلنا لل site الاباحي. ملي دخلنا لل site الاباحي حنا غادي نحاولوا نخدموا شي حاجة، ولكن ماشي هذا هو، ماشي انا درت لكم زعما هاد اللعيبة، هادشي كامل غيكون مخبي. انا غير وريتكم بالله غندخلوا واحد ال site اباحي وغادي نصبروا واحد شوية. حنا دخلنا لل site الاباحي مزيان، ها هو دخل، ها هو كيتقرا. انا حيت عندي مشكلة في الويفي. حنا دخلنا لل site الاباحي. حنا ملي دخلنا لل site الاباحي شنو غيوقع دابا؟ ها شتي طلعات واحد ال fenêtre هنا، لا طلعات واحد ال fenêtre هنا. حنا غنحيدو ال site الاباحي وغنشوفو ديك ال fenêtre. شتيهم هذا هو ال site ار ريفيت ريو. دابا هذا راه شي كتبان لكم واحد 1 x، هاي كتبان. المهم كتبان لكم واحد 1 x هنايا، راه هذا ديال 1 xBet. ها هي 1 xBet Pro، 1 x euro. علاش كيديروا هادشي؟ هادشي كيديروه باش يتجسسوا على بنادم. يعني اي واحد دخل les applications، المشكلة ان les youtubeurs، الفريق ديال الرجاء والحكومة سامحه بهادشي والدولة سامحه بهادشي، بحال ما عارفاش، بحال ما عندهاش مهندسين في الدولة في المعلوميات. فين هو داك المحترف ولا المقنزع؟ المهم دور 100 دور 100 حيد.